السلام عليكم خوتي، جاسبر راكم ملاح. معكم سيفو من لاشين سيفو تيفي. هادي لاشين ديالي، الا عجبتكم ماذا بكم ديروا ابوني وتشوفوا لي فيديو الا عجبوكم. هنا كاين دي فيديو بزاف درتهم ديجا، باغ اكزومبل دوسي فيزا يو كي، ريزيرفاسيون دوتيل، كيفاش نعملو فورمولير تاع فيزا شنغن، رونديفو ايطاليا، رونديفو بلجيك اكسيتيرا، دوسي تاع فيزا فرنسا، اسبانيا اكسيتيرا. اليوم رانا رايحين نحكو على فيزا كرواتيا، كيفاش نقدمو طلب فيزا كرواتيا، وشنو هو لو دوسي، وين جاي لو سونتر اللي نديبوزيو فيه لو دوسي تاعنا. بقاو معنا خوتي، ان شاء الله تعجبكم لا فيديو، وما تنساوش ديروا لنا ابوني، واذا عجبتكم ديروا لنا جيم. بون خوتي، السلام عليكم. هذا هو السيت تاع في اف اس جلوبال. هاي ليك في اف اس جلوبال كرواتيا، هاي العين ديالهم. قال لك باللي باش دير تدفع دوسي في كرواتيا ما تسحقش رونديفو، يعني سون رونديفو. هاي ليك جوست روح ليهم، ولا حبيت تتاكد لو كاين النيميرو تاعهم هاوليك بلس 213 41 98 55 07، تعيط لهم وتكونفيرمي، يعني بلا رونديفو بلا والو. وين نديبوزيو لو دوسي تاعنا؟ لو دوسي تاعنا نديبوزيو هايليك لادريس، انا غنحطها لكم في الوصف تاع الفيديو. سونتر دو دوموند فيزا بور لا كرواتي، سيتي بوتلجا حويدف، نيميرو 1 بنعكنون 16000 الجي. لوغار ديبو من 8:30 ل 2:30، من ديماش حتى للخميس حتى الجودي، والروتري من 9:30 حتى 3:30، من ديماش حتى الجودي. كيف تحب تعيط لهم هاوليك النيميرو تاعهم، لو فاكس تاعهم هاوليك، وهاوليك لي مايل تاعهم. هذا لو بريفيرونس عيط لهم في التليفون، وانسيستي الا ما حكمتش انسيستي حتى تحكم، بس كاين بزاف ناس يعيطوا لهم. لو دوسي فيزا واش فيه؟ هو الدوسي ما يختلفش على دوسي فيزا تاع اسبانيا. هاوليك لو دوسي فيزا ملي تمشي دوموندي كوم دوكيومون، حنشرحهم لكم رابيدمون. يعني الا حبيتو تعرفوا واش فيه لو دوسي اكزاكتومون، كاين هاد لا فيديو هادي ملف تاع شركه اسبانيا كيف راني شارحها ديجا بالتفصيل. بون عندنا فورمولير دوموند فيزا، لو فورمولير هاوليك نحطو لكم في الوصف. هذا هو الفورمولير تاع دوموند فيزا كرواتي، هنا نكتبوها اسمنا اكسيتيرا على قبلنا. راني داير تاني فيديو كيفاش تعملوا الفورمولير تاعنا. قالك فورمولير، قالك فوتو، اون فوتو، قالك فون بلون يعني صورة ذات خلفية بيضاء. عندنا باسبور فوالا جوسكا 3 موا ابري ليكسبيراسيون دو فيزا، يعني باسبور ديالك كون مازال ما ماتش. اسيورونس دو فواياج نديروها عند اكسا اسيورونس ولا لاكارت ولا. هيستوريك بونكار اوريجينال اون دينار، يعني ريلفي كون ديالك بالدينار تاع 3 شهور الاخرين. قالك بلوس يعني زائد جيستيفيكاتيف دو ريسورس ايكونوميك اون اورو، يعني لو كونت ريلفي كون ديالك اون اورو. الا عندك كونت اورو دير ريلفي كون ديالك اون اورو. ومن بعد هاديك عندنا هاد الدوسي هذا اللي قلنا عليه، فورميلار وفوتو باسبور واسيورونس وليستوريك تاع كونت دينار وكونت اورو كامل نديروهم. ومن بعد هاديك عندنا لي سالاري واش لازم يزيدوا على هادوما، يزيدوا لاتيساسيون طرافاي، يزيدوا 3 فيش دو باي، يزيدوا تيتر دو كونجي ولا اوردر ميسيون، ويزيدوا اتيستاسيون دافيلاسيون على سيكوريتي سوسيال، يعني لافيلاسيون كناس، زائد ريجيس كوميرس على لومبلوايور اللي تخدم عنده. باغ اكزومبل واحد يخدم عند بريفي يجيب ريجيس كوميرس الشركه يخدم فيها، اللي يخدموا في ليطاتيك ما كان. لي كوميرسون يزيدوا جوستيفيكاتيف دانسكريبسيون ريجيس كوميرس، يزيدوا اتيستاسيون دافيلاسيون سيكوريتي سوسيال يعني الكاز نوس، سيرتيفيكات ديكزيستونس بلس بروكوراسيون دو جيرونس بلس اكستري درون. هادو لي كوميرسون يزيدوا هادو واش يزيدوا في الدوسي تاعهم. Les étudiants ديروا certificat scolarité plus carte d'étudiant plus justificatif de la situation socio-professionnelle des parents، يعني تزيد لي فيش دو باي تاع باباك ولا عندك كونت اورو ولا دينار تاع باباك تزيدو. هادو هما. ومن بعد هاديك نزيدو نروحو لو دوسي نكملو. عندنا ريزيرفاسيون بي دافيون كامل نديروها، يعني كامل زيادة على هادو هما. ريزيرفاسيون بي دافيون، عندنا ريزيرفاسيون دوتيل كونفيرمي. هذا هو لو دوسي ديالنا، لو دوسي تاعنا اللي ديمونديوه في فيزا دوموند فيزا كرواتي. بون خاوتي نعاودو نوريلكم وين ديبوزيو. هاوليك سونتر دوموند فيزا بور لا كرواتي، سيتي بوتلجا حويدف، نيميرو 1 بنعكنون.
نقدروا هذا تقدروا تعرفوه غير بجوجل مابس، ولا تقدر تعرف جوست وين راك وين جاي هاد لو سونتر هدايا. هايديك هنا داير لك جوجل مابس، تكليكي تعرف وين وانت وين راك تقدر تروح ليه. جوست اكتيفي لا 3 جي في التليفون تاعك يديك حتى للسونتر ديالك، حتى للسونتر ديالك. جيسبر لا فيديو تاع اليوم تكون عجبتكم خاوتي. الا عجبتكم لا فيديو تاع اليوم ما تنساوش ديروا لنا جيم وابوني، وكاينين دي فيديو وان شاء الله راح يكونوا جديد ان شاء الله في قادم مواعيد ان شاء الله. حيكون جديد على فيزا امريكا، فيزا يوكي، على بزاف عفايس. ما تنساوش ديروا جيم ابوني. الله يفارقنا بلا ذنوب. سلام.